بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمد الله الذي قال في القرآن: وأعيدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخير. وأصلي وأسلم على النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان ضربا ضبيجا في حق الكفاح وبعث معرفا للإنسانية، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا حضرة رئيس الاحتفال المنظم وزملائي في الدروس والمستمعين، إني أشتاق إلى أن أخطب بين أيديكم حول موضوع الشيخ المحدث محمود حسن الديوبندي. إن الشيخ محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى كان نابغة لنا رائد النهضة العلمية والعملية والسياسية والأخلاقية في شبه القارة الهندية. كان الشيخ فضلا مكافحا عن نشر الإسلام ومجاهدا متحمسا ومربيا روحيا جليلا، وفي مقدمة العلماء غير الذي عاشوا في القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين وجاهد لاسترداد مجد الإسلام والمسلمين. ولد الشيخ الملقب بشيخ الهند بمدينة بريري سنة 68 و300 وألف من الهجرة. إن شيخ الهند قد تلقى العلوم الابتدائية ثم قرأ الحديث النبوي الشريف على الإمام الكبير الشيخ محمد قاسم الناصري مؤسس دار العلوم بدوما، ثم صار شيخ الحديث في دار العلوم بدوما، ولم يزل يدرس فيها إلى 44 سنة. وبذل شيخ الهند جهوده المضنية، فقد بلغ من تلامذته العارف الكبير الشيخ الشقيقاني والعلامة المحدث المشاهد التشريعي والعلامة الشربي أحمد عثماني والشيخ بدر العسلي والشيخ حسين أحمد مدني والعلامة مناظر أحسن الجيلاني والعلامة المفصل شاقي عثماني والعلامة المحدث زبران عثماني والعلامة الجاهل منصور الأنصاري والغزاة الآخرون الذين لعبوا دورا مهما في تحقيق توجيهات النبي سيدنا صلى الله عليه وسلم، وكانت لهم مواقف حاسمة في مواجهة الاستعمار البريطاني. وعلى صعيد آخر، العلامة محمود حسن الديوبندي كان ممتازا في دوره المثالي وجهوده الماضية وتضحيات الواعية لاستعادة مجد تاريخ الإسلام والمسلمين. فهذا هو الرجل العظيم والبطل المجاهد الذي كافح الاستعمار وضد انجيل الإسلام في الهند، وقد فاقت عبقريته في هذا الحقل كافة الأقران والقاضي. كان رحمه الله تعالى يصطيم غيرا على دسائس الإنجليز، كان دائما تعلم في أوضاع المسلمين كثيرا الاهتمام بمطاردة الإنجليز، نعرف الغنى والهرادة في أمر العون، وقد كرس جهودا جبارة في نقل الجهاد في كافة من انتمى إليه. هذا هو الرجل البارع القادر العلماء والمستقيمين، ناظر ضد الاستعمار البغيض ابتغاء لوجه الله الكريم. قد قام حكومة في بلدة كابول، وبعث رجال الحكومة التركية أبناء لمطاردة الإنجليز والزود عن الإسلام والأعاليم، وقام بخطة في غاية الدقة السياسية والفتنة النادرة والذكاء الجان، وهو يدرس علم الحديث ويشغل منصب الرئاسة ومشيخة الحديث في الجامعة الإسلامية كبيرة شهيرة وبداية علوم اليمن، ولتحقيق أهداف جليلة وغاية راقية حول الاتصال بأعيان الحكومة التركية ومنبادها وأسرة إمارة شريف مكة وسلمت بالإنجليز، وهو يقضي أيام حياته في السجن كما كان يقضي في منزله، كان صابرا مستقيما محتصبا كما يحتصب. المسلم اليوم في صلاة افتتان نسوة الرأي الأعظم القيمة للإمام النعمان بن ثابت الشهير بأبي حنيفة، هكذا مضى صلاة الأيام، وعندما أطلق سراحه اشتغل بنفس تلك الوظيفة التي سجن بها. هذا هو الإمام الرباني، إمام الجهود والاستقلال، إمام التحرير بلاد الهند من براس الإنجيل ورسائلهم ومكرهم وخداعهم. هذا هو الإمام الرباني الذي كان يعلم في المدرسة درس
أثر السجود أيها الإخوان كونوا مثل آبائكم وأجدادكم تدخلوا جنة ربكم. السلام عليكم. ईमान की ग़िज़ा तबलीग जमात, रूहानी दवा तबलीग जमात, एक राह वफ़ा तबलीग जमात, अल्लाह की रज़ा तबलीग जमात।